بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لواحد ليكزيرسيس بالتصحيح ديالو. الوغ عندنا ليكزيرسيس كونسيديرون دون R3 لي فيكتور U1 كتساوي 1 2 0 E2 كتساوي ناقص 1 1 1 E3 كتساوي 0 3 ناقص 1. السؤال الأول قالك لا فاميل U1 E2 إلي جينيراتريس علامة استفهام ليبر علامة استفهام دون R3. قالك واش هاد لا فاميل U1 E2 واش جينيراتريس واش ليبر. غادي يطبق يعني كما كنديرو باش نبينو جينيراتريس وكما كنديرو باش نبينو ليبر، وغتشوف واش جينيراتريس ولا ليبر ولا جينيراتريس و ليبر. السؤال الثاني قالك مونطري كو لا فاميل U1 E2 E3 est une base de R3، يعني غتبين جينيراتريس وغتبين ليبر. الوغ حاولوا توقفوا الفيديو، خدموا ليكزيرسيس بوحدكم ومن بعد كملوا الفيديو ان شاء الله. علي نبداو على بركه الله في التصحيح. قالك اسيدي في السؤال الاول لا فاميل U1 E2 إلي جينيراتريس. واش جينيراتريس؟ الوغ شنو قلنا في واحد التيوريم اللي داز؟ شنو كنلاحظوا بان الديمونسيون ديال هاد لا فاميل هنا غادي اون نوت باش ما نبقاوش بي كتساوي U1 ياك E2. الوغ قلنا عفوا كاردينال ديال بي شحال كيساوي جوج ديال لي فيكتور، يعني الكاردينال هو عدد لي فيكتور اللي فيه. الوغ قلنا كاردينال دو بي شنو هو؟ جوج صغر قطعا من اصغر قطعا من ديمونسيون ديال R3 ياك اصغر ديمونسيون ديال R3 اللي كيساوي 3. قلنا الديمونسيون ديال Rn كيساوي n، دونك الديمونسيون ديال R3 كيساوي 3، الديمونسيون ديال R كاري كيساوي 2، الديمونسيون ديال R4 كيساوي 4. داكوغ تفاهمين؟ الوغ شنو كنقولوا على هادي؟ في واحد التيوريم قلنا الا كان الكاردينال ديال لا فاميل صغر قطعا من هذا الوغ بي ني با جينيراتريس اوتوماتيكمون، دونك بي ني با جينيراتريس. نيشان يعني بلا ما تمشي تحسب الكومبينيزون لينيير وهذا ديريكتومون لاحظ، ولا حسبتي الكومبينيزون لينيير راك ما تلقاهاش، يعني راك غتلقاها ماشي جينيراتريس. قالك واش ليبر؟ الوغ شنو باش نبينو ليبر؟ شنو كنديرو؟ غناخدو سوا الفا 1 الفا 2 بارتيانا ار، يعني كنديرو الفا 1 U1 بلس الفا 2 U2 كيساوي 0. شنو غنبينو نشوفو واش الفا 1 كتساوي الفا 2 كتساوي 0. لقينا هادي ليبر ولا ما لقيناهاش ني با ليبر، دونك نمشيو نحسبو الفا 1 U1 بلس الفا 2 U2 كتساوي 0 امبليكوا. نحاولو نرجع للسطر باش ما تكفيني. الفا 1 شحال هي U1 عندنا هي 1 2 0 1 2 0 بلس الفا 2 E2 عندي هي ناقص 1 1 1 كتساوي 0 0 0 امبليكوا. غادي ندخل هنا تجيني الفا 1 2 الفا 1 0 بلس الفا 2 في موان 1 هي موان الفا 2، الفا 2 فوا 1 هي الفا 2، الفا 2 فوا 1 هي الفا 2 كتساوي 0 0 0. داكوغ امبليكوا نجمع الفا 1 موان الفا 2 غتجيني الفا 1 موان الفا 2، هنا غتجيني 2 الفا 1 بلس الفا 2 2 الفا 1 بلس الفا 2، وهنا غتجيني 0 0 بلس الفا 2 هي الفا 2 كتساوي 0 0 0. الوغ شنو كنستنتج هنا؟ هادي كتساوي 0 وهادي كتساوي 0 وهادي كتساوي هاد الزيرو، يعني 3 ديال الاحداثيات هنا و3 ديال الزيروات هنا، ان كل وحده كتساوي 0. دونك الفا 1 موان الفا 2 كتساوي 0، الفا 1 موان الفا 2 كتساوي 0. من هنا النيشان كندوز للسيستيم
جوج ألفا 1 بلس ألفا 2 كتساوي 0 إي ألفا 2 كتساوي 0 مباشرة. ألفا 2 كتساوي 0 غنعوض هنا دونك غتجيني ألفا 1 كتساوي ألفا 2 كتساوي 0. ألوغ شنو كنقول؟ ألوغ لا فاميل إي جينيرال ألوغ بي est égal U1 U2 I libre. دونك هكذا غادي نكونو جاوبنا على السؤال الاول ديالنا. دابا نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني شنو كيقول؟ مونطري كو U1 U2 U3 لا فاميل U1 U2 U3 est une base de R3. يعني غادي نبينو جينيراتريس اي ليبر. اون نوت نفس الشيء غادي نوت ديك لا فاميل مثلا هنا غادي نسميوها مثلا ك U1 U2 U3 ياك نسميوها ك. شنو كنلاحظوا؟ قلنا ديمونس اولا كاردينال. ملي كنهضروا على لا فاميل كنهضروا على الكاردينال، ولكن عاوتاني ملي كنهضروا على ليسباس فيكتوريال كنهضروا على ديمونسيون. كاردينال كيساوي 3 اللي هو ديمونسيون ديال R3. الو شنو بخلنا؟ شنو قلنا في التيوريم اللي داز في الفيديو السابق؟ قلنا الا كان الكاردينال ديال هاد لا فاميل كيساوي ديمونسيون ديال لا باز ديال R3 ولا لا باز ديال داك ليسباس فيكتوريال اللي كندويو عليه، يكفي باش نبينو هذا باللي نبينو هاد الكا باللي لا باز، يكفي اننا نبينوها يا اما ليبر يا اما جينيراتريس. الوغ il suffit de montrer que K est libre ou bien génératrice. الوغ سهلة اننا باش نبينو ليبر لان هي سهلة، طريقة باينة واضحة. اما يعني في جينيراتريس كتكون شوية الطريقة يعني باش تبحث على سهلة جينيراتريس، ولكن منطون دابا حنا غادي نختارو ليبر افضل. دونك سوا الفا 1 الفا 2 الفا 3 ابارتيان ار. شنو قلنا؟ الفا 1 U1 بلس الفا 2 U2 بلس الفا 3 U3 كتساوي 0 0 0. امبليكو الفا 1 شنو عندها؟ U1 عندنا هي 1 2 0 بلس الفا 2 موانز 1 1 1 بلس الفا 3 0 3 موانز 1 كتساوي منساوش 0 0 0. داكوغ امبليك شنو غنستنتجو؟ ندخلو الالفا هنا تجينا الفا 1 2 الفا 1 0 بلس موان الفا 2 الفا 2 يعني غير كنشرو شي حاجة الفا 2 بلس 0 3 الفا 3 موان الفا 3 كتساوي 0 0 0. دابا غادي نجمعو الاولى مع الاولى مع الاولى، الثانية مع الثانية، الثالثة مع الثالثة. دونك شنو غتجينا؟ الفا 1 موان الفا 2 هادي 0 دونك هي هادي، جوج الفا 1 نزيدو مع هادي هي الفا 2 بلس 3 الفا 3 الثالثة غتجينا 0 الفا 2 موان الفا 3 كتساوي 0 0 0. امبليك دونك قلنا كندوزو السيستيم كنجمعوهم هكذا، كندوزو مباشرة للسيستيم. الأولى 0 الثانية 0 الثالثة 0 حيت عندنا 0 0 0. دونك كتجينا الفا 1 موان الفا 2 كتساوي 0 2 الفا 1 بلس الفا 2 بلس 3 الفا 3 كتساوي 0 اي الفا 2 موان الفا 3 كتساوي 0. دونك شنو كنستنتجو من هاد السيستيم؟ ان الفا 1 كتساوي الفا 2 الفا 1 كتساوي الفا 2
وهنا بالنسبة للثالثة شنو غادي نستنتجو؟ أن ألفا دو كتساوي ألفا تروا. ألفا دو كتساوي ألفا تروا. دائما نسيرو المعادلة السهلة باش يبان لكم البنان أكثر، ولا ما كانتش سهلة يعني غير غضرب وتنقص. الطريقة ديال باش تحل السيستيم راه يعني سهلة، ماشي شي حاجة صعيبة. ألوغ هنا دونك نعوضو هنا ألفا أن كتساوي ألفا دو كتساوي ألفا تروا. دونك نعوضو هنا غتجينا جوج ألفا دو بلس ألفا جوج ألفا أن بلس ألفا أن هي تلاتة بلس تلاتة هي ستة. ألفا أن كتساوي زيرو، هادي يعني أن ألفا أن كتساوي زيرو، وبالتالي شنو غنستنتجو؟ أن ألفا أن كتساوي ألفا دو كتساوي ألفا تروا كتساوي زيرو. implique K est libre, donc K est une base de R3. دونك هكذا غادي نكونو جاوبنا على السؤال ديالنا، وهكذا غادي نكونو سالينا ايضا الفيديو ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي عنده شي مشكل شي سؤال مرحبا به في الكومونتير.